Bonjour tout le monde. Aujourd'hui on va faire la conjugaison. اللسون ديالنا اللي غتكون اليوم هي avoir او être. كيفاش يعني السؤال اللي غادي نجاوبوا عليه نحاولوا نجاوبوا عليه من خلال هذا الفيديو هو وقتاش نستعملوا لوكسيليير être وقتاش نستعملوا لوكسيليير avoir. وقتاش شكون هما لي فيرب اللي كيخدموا مع لوكسيليير être وشنا هما لي فيرب اللي كيخدموا مع لوكسيليير avoir. باش نجاوبوا على هذه الاسئله خليكم معنا نلتقي بعد لحظات. نبداو به ان شاء الله هو لوكسيليير اتر اللي عنده دو كاتيجوري ديال لي فيرب اللي كيتصرفوا معاه. كاين لي فيرب دو لا ميزون داتر اللي غنتعرفوا عليهم اولا هما اللي غنبداو بهم، وكاينين لي فيرب برونومينو. تري بيان. دونك نبداو مع اول كاتيجوري ديال لي فيرب اللي قلنا هما لي فيرب دو لا ميزون داتر. كيفاش غنتعرفوا عليهم؟ غنتعرفوا عليهم من خلال هاد لا فوتو هادي. تبع معايا اللي فيها arriver entrer monter naître devenir mourir descendre rester tomber venir rentrer retourner revenir aller sortir partir passer. هادو اللي شفتو هنايا هادو هما لي فيرب دو لا ميزون d'être. très bien. دونك من بعد ما شفناه لي فيرب دو لا ميزون d'être شفناهم شفنا لي فيرب دو لا ميزون d'être شفناهم في لا فوتو. دابا غنشوفوا واحد اون اوتر ميثود باش نعرفوا لي فيرب دو لا ميزون d'être. غنشوفوا واحد اون اوتر ميثود وهي لا ميثود دو كونترير باش نعقلوا عليهم شويه. دونك تبع معايا. دونك عندنا لو فيرب naître اللي الكونترير ديالو هو mourir. عندنا لو فيرب aller اللي الكونترير ديالو هو venir. عندنا لو فيرب arriver اللي الكونترير ديالو هو partir. عندنا ايضا لو فيرب entrer اللي الكونترير ديالو هو sortir. ثم عندنا monter اللي الكونترير ديالو هو descendre. ثم عندنا rester اللي الكونترير ديالو هو passer. très bien. ثم عندنا اخر واحد اللي معانا هو retourner اللي الكونترير ديالو هو tomber. فوالا. دونك دابا اجيو نتعرفوا على لي فيرب برونومينو. من بعد ما شفنا لي فيرب دو لا ميزون داتر وتعرفنا عليهم وعرفنا الطريقه باش نقدروا نعقلوا عليهم، دابا ندوزو لي فيرب برونومينو شنو كيعبروا لينا. دونك لي فيرب برونومينو هما دي فيرب لي qui sont composés d'un verbe et d'un pronom. حنا غنتعرفوا كاين لك هو كيتكونوا من فيرب ومن واحد لو برونو اللي غنتعرفوا عليه. شنو كي اكسبريمي اولا شنو كيعبروا لينا؟ كيعبروا لنا على واحد اون اكسيون سور سوا ميم، واحد لاكسيون اللي غادي نقوموا بها ولكن كترجع لينا حنا، يعني كنستافدوا منها حنا اما جسديا اما نفسيا بحال كذا. حنا غنشوفوا مثلا اكزومبل سو دوشي سو لوفي سو كوشي. استحمام نهوض ثم النوم. تري بيان. دابا نشوفوا لي فيرب برونومينو. قلنا لي فيرب برونومينو كيعبروا لنا على لاكسيون سور سوا ميم. لاكسيون سور سوا ميم. نشوفوا هاد لو فيرب لافي. جو لاف لو لانج انظف الملابس. جو me lave استحم. هادي هي لاكسيون سور سوا ميم، هي ملي كتولي لاكسيون عليا انا. جو réveille les enfants à 8h le matin. كنفيق الوليدات مع 8 الصباح. شنو غتولي لينا؟ غتولي لنا je me réveille à 8h le matin. كنفيق مع 8 ديال الصباح. très bien. دابا واحد ليكزامبل ديال هاد لو فيرب s'habiller اللي هو اصلا كاد سبيسيال. اختاريتو حيتاش كا سبيسيال. علاش كا سبيسيال؟ لانه كيبدا بأون فويل. بغينا نبداو به هو الاول حيتاش كيبدا بأون فويل. داكشي علاش سو لو برونون سو حيدنا ليه الاو ودرنا ليه لابوستروف. جو مو هاد مو
شنو غتولي دابا غنكونجوغيو لو فيرب s'habiller au présent. je me غتولي ام apostrophe وغتولي لينا هي je m'habille. tu te غتولي لنا t apostrophe tu t'habilles. il ولا elle se شنو غتولي لينا s apostrophe il s'habille. بالنسبة لنو ما غتبدل فيها حتى حاجة غتبقى nous habillons. vous vous habillez. il ولا elle معها SE دونك غنحيدو ال E وغتبقى S apostrophe. nous il elle s'habille. très bien. شوفوا دابا واحد المثال آخر ديال لي فيرب كونجوغي اللي هو لو فيرب se laver. فيرب سامبل اللي ما فيه لا اون فويال لا والو وغنصرفوه للبريزون. je me lave. tu te laves. il ou la elle se lave. nous lavons. vous lavez. il ou la elle se lave. très bien. اجيو نشوفو دابا عندنا جوج الانواع ديال لي فيرب برونومينو. عندنا لي فيرب برونومينو اللي هما اسونسيالمون برونومينو وعندنا لي فيرب اللي ممكن يكونوا عاديين وممكن يكونوا برونومينو. نشوفوا لي اسونسيالمون برونومينو. لي اسونسيالمون برونومينو باغ اكزومبل se formaliser, s'exclamer, s'obstiner, se raviser. هاد لي فيرب هادو راه في الانفينيتيف سو سون دي فيرب برونومينو. يعني se formaliser ما يمكنش تكتب formaliser بلا ما تكتب se. s'exclamer نفس الشيء بلا ما تكتب اس apostrophe راه غلط. s'obstiner نفس الشيء و se raviser نفس الشيء. كاينين دابا اللي عندهم دو فيرسيون، عندهم فيرسيون نورمال وعندهم فيرسيون برونومينال. مثلا لافي غتولي لنا سو لافي، اما لافي اما سو لافي صحيح. لوفي سو لوفي. تفاهمنا تري بيان. عندنا لي فيرب برونومينو باسيف. كيفاش كنعرفوا واش لو فيرب برونومينو باسيف؟ كنعرفوا من خلال الجمله. ملي غنقراو الجمله لي فيديو دو فرونسي فاسيل سو كومبرين فاسيلمون. علاش قلنا بان هاد لو فيرب هاد سو كومبرين ايت ان فيرب برونومينو باسيف؟ لانه ما كيعودش على واحد الشخص انسان، ولكن كيعود على لي فيديو دو فرونسي اللي هي واحد الاشياء. لي فيرب برونومينو ريفليشي هما اللي كيعودوا على الشخص، اللي هما مثلا جو مو لاف. تري بيان. استحم او اغتسل. تري بيان. دونك هضرنا على لوكسيليير اتر، عرفنا لي فيرب اللي كيتصرفوا معاه وقلنا هما لي فيرب دو لا ميزون ديتر و لي فيرب برونومينو. تعرفنا على لي فيرب برونومينو وتعرفنا على لي فيرب دو لا ميزون ديتر. دونك ملي عرفنا لي فيرب اللي كينتميو لا ميزون ديتر وعرفنا لي فيرب اللي كينتميو اللي عندهم صيغه برونومينال، لي فيرب اللي بقاو اللي هما ما كينتميوش لا ميزون ديتر وهما اللي ماشي دي فيرب برونومينو، les verbes اللي بقاو كيخدموا مع l'auxiliaire avoir. donc l'auxiliaire des autres verbes غير هادوك اللي شفنا. مثلا j'ai mangé, tu as marché, elle a fini, nous avons volé. دابا نشوفوا واحد اخر فقره معنا واللي هي ديال واحد المجموعه ديال الافعال اللي كتصرف مع être كتصرف مع avoir. يعني الا درتيها مع avoir فهي صحيحه، الا درتيها مع l'auxiliaire être فهي صحيحه. entrer, rentrer, sortir, ressortir, monter, remonter, passer, repasser, descendre, redescendre, demeurer et enfin retourner. Ce sont des verbes اللي ممكن conjuguer avec l'auxiliaire être وممكن يتconjuguer أيضا أو يتصرفوا مع l'auxiliaire avoir aussi. Nous avons terminé pour cette vidéo. Je m'excuse, il est un peu long. Donc n'oubliez pas de s'abonner et d'activer la barre de notification et de voir les autres vidéos. Et à très bientôt.